ده في حديث يشهد له إن الراجل لما استكثر أعمال الإسلام وقال له يا رسول الله إن شرائع الإسلام قد كثرت علينا فباب نتمسك به جامع، أنا عاوز حاجة تمسك بيها ويعني تيسر علي الأمور وتخفف علي هذه الشرائع الكثيرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. والرطوبة في اللسان معناها أنت لو بتقول أنا لما مش عارف تتكلم ومش عارف تقول له لسه سريق ناشف أما ما نفطر كده لو أنت صايم ولا كده تقول هبدأ بقى أتكلم وكذا. لا يزال لسانك رطبا يعني تجري عليه العبادة بسهولة، تصلي بسهولة، تذكر بسهولة، تقرأ القرآن بسهولة، تقدم على العبادات بسهولة. الذكر هذا أعظم مقوٍ على العبادات. ابن تيمية لما كان بيقعد القعدة من الفجر لغاية منتصف النهار، ابن القيم يجي له بعد ساعة من الفجر يلاقيه بيذكر، بعد ساعتين يلاقيه بيذكر حتى ينتصف النهار. يقول له يا إمام لقد أطلت، فيقول له ابن تيمية هذه غدوتي وإن لم أتغدها سقطت قوة، وأنا ما ذكرتش ربنا بهذا القدر مش هعرف أكمل اليوم أصلا. مش هعرف أكتب هذه الكتابة وأصنف وألف وأدرس للناس وأعلم. ولذلك يقول لك كان بيعمل في يوم اللي غيره بيعمله في أسبوع أكتر. الذكر بركة ومقوٍ، ولذلك ربنا سبحانه وتعالى قال ويزدكم قوة إلى قوتكم. والقوة دي في الدين والدنيا، على أعمال الدين وأعمال الدنيا، على العبادات وعلى الأمور الدنيوية. هي تتعلق في باب الطاعات أن الذكر يعصمك عن المعاصي. وتلاقي كتير من الشباب يشتكون من الشهوات المحرمة ومن وقوعهم في وليكن النظر المحرم أو العلاقات المحرمة، نسأل الله السلامة والعافية. من أكبر حلول هذه المشاكل أن يلزم الإنسان ذكر الله. إيه الدليل على ده؟ قال الله سبحانه وتعالى إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.